فطريات الأظافر أونيكومايكوز. تبدأ حالات فطريات الأظافر بعدوى فطرية أو بالعفن أو ربما الخمائر، وتكون الإصابة الأكثر شيوعا بأظافر القدم، ولكنها قد تصيب أظافر اليد أيضا، حيث تبدأ دون أن تتسبب في إزعاج، وكلما تأخر العلاج تعمقت العدوى حتى تصير الأظافر أكثر تقرنا وسمكا، ويميل لونها ما بين الأبيض والأصفر البني، وتصبح خشنة وهشة أو مفتتة ومشوهة وذات رائحة كريهة، وقد يتسبب كل هذا في إحراج شديد. فينتشر هذا النوع من الإصابات الفطرية بين المسنين أو المصابون بأمراض تعوق تدفق الدم للأطراف مثل داء السكري، وأيضا الصدفية أو ضعف المناعة، كما أن التعرق الزائد أو التعرض للرطوبة لفترات طويلة مثل حمامات السباحة وغرف الاستحمام العامة في الصالات الرياضية أو ما شابه، كما أن ارتداء الأحذية لفترات كبيرة يفاقم الحالة، وقد تتسبب سعفة القدم أي فطريات القدم المهملة، واستخدام أدوات العناية الشخصية لأحد المصابين في إصابة الأظافر الفطرية إذا توفرت الظروف السابقة. وقد تعاني الإصابات الشديدة من الألم، كما تتسبب في ضرر دائم للأظافر، أو إلى إصابات خطيرة إذا انتشرت تلك الفطريات إلى أماكن أخرى، وبالذات لمرضى السكري، حيث مضاعفات أكثر خطورة إذا اختلطت بالعدوى البكتيرية والتهاب النسيج الخلوي. لذا فمداومة غسيل اليدين والقدمين وتطهيرهما وقص الأظافر مستوية وارتداء جوارب قطنية مع الاهتمام بتغييرها يوميا، واختيارك لأحذية خفيفة، وأيضا تخلصك من الأحذية القديمة والتي ربما تكون مصابة بالفطريات، أو الاهتمام بتطهيرها، واهتمامك بارتداء خف في الحمامات وغرف تبديل الملابس العامة، والتأكد من تعقيم أدوات العناية بالأظافر في صالونات التجميل، والاهتمام بالعناية والنظافة الشخصية تعتبر أهم وسائل الوقاية، كما تعتبر أول سبل العلاج. ودي أحد الوصفات المنسية لعلاج فطريات الأظافر. أول حاجة هنستخدم 1 جرام من ملح الطعام اللي هو كلوريد الصوديوم، و1 جرام من اليوريا، وهنحضرهم مع بعض، وهنبتدي نضيف عليهم صبغة اليود 5% 20 ملي، ونبتدي نعمل عملية إذابة للملح واليوريا داخل اليود. ثم بعد كده هبتدي أضيف قرص الأسبرين اللي يكافئ 325 ملي جرام، أي بمعنى أن قد أحتاج إلى 4 أقراص من 75 ملي جرام تقريبا. طبعا هو المفروض ان انا استخدم حامض السلاسليك، بس لان عدم توفره في المنازل فهنستخدم بداله اللي هو الاسيتايل سلاسليت اللي هو الاسبرين. وهنبتدي اهم حاجة ان احنا بعد كده، بعد ما خلصنا التركيبة، ان احنا نعبيها تاني في ازازة معتمة، لان صبغة اليود او مادة اليود نفسها تتأثر بالضوء وتتفاعل ويتغير لونها الى اللون الشفاف. وهنبتدي نشوف دلوقتي ان احنا ازاي نعمل الابليكيشن بتاعها. طبعا الابليكيشن بفرشة، وابتدي احطه على الاظافر المصابة تقريبا 3-4 مرات يوميا، ونتائج هنشوف نتائج رائعة. طبعا حالات الاونيكومايكوزس او فطريات الاظافر بتاخد علاج 6 شهور، ولكن مع استخدام هذا التطبيق خلال تقريبا اسبوعين نشوف نتائج رائعة في هذه الفترة الوجيزة.